السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم على قناة مهارات حياتية. كيفكم؟ كيف حالكم؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبعافية وسلام. اليوم جيناكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو يتحدث عن طريقة صيد الحمام من خلال نصب الفخ بطريقة سهلة وبسيطة. ولكن قبل أن نبدأ هذا الفيديو هذه دعوة لوضع علامة الإعجاب والاشتراك في القناة، وخلينا نشوف مع بعضنا. وهذا هو الشكل النهائي لهذا الفخ الذي يتكون من صندوق لجمع الفاكهة، وأيضا يقوم باختبار هذا الفخ والتأكد من مدى حساسية هذا الفخ لاصطياد الحمام والعصافير وأي أنواع أخرى من الطيور. تم تجهيز هذا الفخ بوضع صندوق الفاكهة وإسنادها على خشبة أو قطعة خشبية تستند على قطعة بلاستيكية لمنع انزلاقها دون أن يتم اصطياد هذه الطيور. يتم وضع هذا الطعم أو الحبوب لاستدراج الحمام أو الطيور، وبانتظار أن يتم حدوث أي خطأ من هذه الطيور لتؤدي في ختام الموقف إلى اصطياد الحمام، وبانتظار ومشاهدة هذه الحمامة وملاحظة ترددها في الدخول إلى داخل هذا الفخ. لاحظ الآن وقوف هذه الحمامة على بداية الفخ وملاحظة ترددها في الدخول، وبانتظار أن تنزل. وطبعا نلاحظ عدم إطباق هذا الفخ عليها نظرا لأنها لم تمس القطعة الخشبية الموجودة، وبالتالي باستطاعة هذه الحمامة أن تأكل من الحبوب دون أن يتم اصطيادها، بشرط عدم اقترافها لأي خطأ، وهو المساس بهذه القطعة الخشبية على طرف هذا الفخ. ونحن الآن بانتظار أن تقع أي حمامة أخرى في هذا الخطأ ليتم اصطياد هذه الحمامة بداخل القفص. نلاحظ قدوم حمامة أخرى وتحاول الدخول إلى القفص للحصول على هذا الطعام الذي تنعم به هذه الحمامة الأولى التي دخلت داخل الصندوق. طبعا لا تنسونا من الإعجاب والاشتراك في القناة حتى تصلكم المزيد من هذه الفيديوهات والتي تتحدث عن فنون صيد الطيور والحمام، وأيضا فيديوهات صيد الأسماك. نلاحظ أيضا قدوم أعداد أكبر من الحمام وتجمعها حول هذا القفص أو صندوق الفاكهة، وبانتظار أن ترتكب إحدى الحمامات خطأ في تم اصطياد هذه الحمامات. كما لاحظنا فقد قامت الحمامة بلمس القطعة الخشبية وتم اصطيادها، وهذه التي اقترفت الخطأ هي الحمامة البيضاء. وفي الختام شكرا لكم على مشاهدتكم، والسلام عليكم.